السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، اليوم غادي نهضروا على التأكيل ديال الطيور. يعني بغيت طائر يكون عندي طائر في البيت ديالي مدريسي مروض، يعني يكون كصديق ليا. يعني كيفاش غنوكلو وشنو غادي نوكلو والطريقة اللي غادي نوكلو بها. والتأكيل الإخوان راه ماشي بالضروري أنني مثلا عندي زويجة عندها واحد العدد كبير ديال الطيور ديال الولاد ديالها ديال الصغار، يعني غادي نضطر انني نعاونها نوكل لها الوليدات ديالها. ولا بعض الاحيان فيروس المشاكل، بعض الاحيان كنطيح في بعض، يعني كتلقى الزويجات في المثل كيجريو على ولادهم مثلا من العش باش يعاودوا يبيضوا ويعاودوا يفرخوا في واحد الوقت اللي كنقول، يعني في واحد الوقت اللي كيكونوا باقيين الفراخ مازال ما فطنوش راسهم، يعني ما كيعتمدش على راسهم. كنحتاجوا الاخوان، كنحتاجوا غذاء الاطفال السيليلاك. العديد ديال الناس كنسمعهم كيدويو في التعاليق ولا في مثلا كيسولوني على القناه ديالي ولا في الباج ديالي في الفيسبوك على ان في المثل كيقول لك السيليلاك غير يعني مضر بزاف ديال الناس. انا شخصيا اقسم بالله العظيم، يعني اللي وكلت به عدد كبير ديال الطيور ما لقيتش معاه شي مشكل، يعني ما الحمد لله ما لقيتش معاه مشاكل. بصفتك كمبتدئ ولا ميسر عليك الله، يمكن لك تاخذ الافانتيا او دير شي خلطه اخرى. المهم بالنسبه لي انا كغذاء الاطفال مناسبني. وغادي نحتاجوا الماء دافي. علاش الماء دافي؟ الطائر ملي كيكون صغير راه بحال الدري ملي كيكون صغير، يعني كيكون سخون في المسال، كتجي انت كتعطيه الطعام يعني بارد، يعني كيتصاب بالبروده، يعني الطائر كتعرضو للخطر. وفي بعض الاحيان اذا درت في مثلا المسخون يعني غادي تقدر تحرقو، ولا في مثلا يعني غادي تاذي الطائر ديالك. من الاحسن يكون الماء دافي. وقلت لكم البودره ديال يعني البودره الغذاء ديال الاطفال. وغادي نحتاج برا، يعني برا بحال هذه من الفرماسيان، كدير شي 3 ديال الدراهم. وكاين نوع اخر ديال البراوات هو هذا، كتباع في سوق العيون بالدار البيضاء يعني في القريعه، كدير شي 20 درهم. هذه حتى هي ديال التاكيل ديال الصغار. وكاينين ريوسا اللي كيكونوا اينوكس والراس ديالهم نحاس، كيديروا شي 60 درهم للراس. هادو الدور ديالهم انها في الغر يعني كتدخلوا حتى الحويصله ديال الطائر. وانا شخصيا كندير هاد العمليه هادي الا كان عندي عدد كبير ديال الطيور، يعني ما غاديش يمكن ليا نوكل كل واحد بالخاطر ديالو، كنستعمل هذا. واللي كنفضل بزاف كنفضل نخدم برا عاديه بحال ما هكا، يعني نوكل بهاد الطريقه يعني عاديه. علاش؟ لان كتخلي حتى الطائر ديالك انه يتلذذ الماكله، يعني حتى الماكله يحس بها، فهمتيني؟ ماشي غير كتجي وكتدخلها ليه يعني الحويصله ديالو. ودابا غندوزو للطريقه كيفاش غادي نخلطو يعني الماكله ديالنا. غنجيبو وعاء صغير ولا كاس على حساب كل شخص ما غيدير. وغادي نشوفو في المثال عاشق يستحسن تكون بحال هادي. علاش؟ لان العاشق العاديه اللي بحال هادي ما غاديش تعطيك العبار ديال الماء وديال السيليلاك قد، يعني ما غاديش تعرف العبار. من الاحسن تكون عاشق بحال هادي. ولا ما لقيتش يمكن ليا ندير غطاء ديال اي قنينه، يعني ماشي بالضروره. اللي غادي نحتاج قلنا هو الغذاء ديال الاطفال. بحال مثلا دابا انا غادي نوكل 3 ديال الاولاد باش ما تضيعش ليا الماكله، لان خاص الماكله ما تخلطهاش ليهم وتخليها بحال مثلا خلطتيها في الصباح نخليها حتى الوجبه الثانيه ونعطيهم نفس الماكله، لان كتخمر تعطي الحموضه. المصارن ديالو ضعاف، فهمتيني؟ الفرخ راه ضعيف. يعني غنخلط كل وجبه بوحدها. غندير عاشق، نقول 2 ديال العواشق، لاننا نعطي 3 ديال الطيور. طائر واحد في عمر صغير قاداه عاشق وحده. وغادي ندير الماء ديالي يعني قد الكميه اللي درت. بحال دابا درت، لنفترض مثلا انني درت عاشق ديال السيليلاك، غندير عاشق ونص
ديال الماء. انا دابا درت 2 عواشق، يعني غادي ندير 3 ديال العواشق ديال الماء دافي. وغنحتاج معايا اناء ديال الماء، علاش؟ لاننا نبدا نحط فيه نغسل فيه الادوات اللي غادي نخدم بهم. وغادي نخلط الخليط ديالي بهذه الطريقه بعاشق. الاخوان يستحسن ان الطائر قل من 20 يوم يكون الخليط ديالو يعني ماشي عاقد بزاف، وما يكونش عاوتاني جاري بزاف، يعني بحال الحليب، يعني يكون بين وبين. يعني غادي نخلط هادشي مزيان بهاد الطريقه. ونعمر السرنج ديالي بهاد الطريقه. الدور ديال الاناء انني كنغسل السرنجه من هذاك الشيء، لان الطائر ملي كتبدا كتوكلو كيبقى كيلعب براسو، تقدر تعمرو. والغذاء ديال الفراخ سوا سيليلاك ولا الافانتيا ولا اي خلطه كتحط ليه على الريش ديالو، يعني كتخسروا ليه، كيمشي المنظر. تبارك الله باكو راه عام ونص ومازال عزيز عليه السيليلاك، وجميع الطيور عزيز عليهم السيليلاك، والدراري الصغار وفي الحقيقه حتى الدراري الكبار. باكو بارك عليك انت كبرت يعني. وغندوز بهذه الطريقه هذه، يعني غادي نشط الطائر ديالي بهذه الطريقه كما شفتوا. هاد الطائر هذا راني حيدتو على الوالدين ديالو، فكان في العمر ديالو يومين، اي انه كان باقي صغير بزاف. الحقيقه ما قديتش ندير ليه فيديو، علاش؟ لان الاغلبيه ديال المتتبعين عندي انايا مبتدئين، ملي غادي يشوفوا في هذاك العمر غيبغي يدير بحالي وغياخذوا في هذاك العمر، والتجربه ديالو ما غاديش تخول لي انه يعتني به، لانه كيحتاج الحراره وكيحتاج اعتناء كبير. وغنبدا نوكلو بهذه الطريقه، يعني غادي نجي حتى للفم ديالو. شوف واحد النصيحه، ما عمر الطائر باكو ماشي دابا، يعني ما عمر الطائر انني نبزز عليه، يعني ماشي نبغي نوكلو ونفرض عليه شنو ياكل، يعني يبزز. ملي كتبزز على الفرخ يعني ما كتكثر عليه، ما تيبقاش يبغيك. خاص الطائر انك تعطيه يعني بلطف، تخليه هو ياخذ الماكله من عندك بهذه الطريقه. كما كتشوفوا كيتلذذ، كما كنشوفوا هنايا ان الحويصله ديالو ها هي راها فارغه، يعني الحويصله ديالو راها فارغه. وغادي نبقى نعطيه بلطف، وغادي نبقى نوكلو ونستعمل معه اداه النداء. بمعنى انني خصني نستعمل معه الطريقه في مثلا ملي كبر وبغيت نبدا نعيط عليه ويجي عندي، خصني نبدا معه في هذا العمر. يعني ماشي غادي نشد لابيس، يعني غندق ليه حقنه غيدخلوا ليه المعلومات غيولي يعرف. يعني داكشي بحال الدري الصغير، النهار الاول كتقول لي اجي عندي كيبقى با وكيضرب في الطابله كيجري هنا، مع مرور الوقت كيفهم. حتى الطائر بحال ما هكاك، يعني الاداه اللي كنادي عليها انا بها بحال في المثاليه غنبقى معاه هاك كما كتشوفوا الطائر بهذه الطريقه. اللي بغيت نقول لكم الاخوان ان كاينه طريقه اخرى ديال العاشق، كنشد عاشق وكنتني ليها هاد الجوانب ديالها. هذه في حاله ما عنديش في المثل برا، ولا مثلا الصيدليه يعني لقيتها ساده، يعني بهذه الطريقه كما كتشوف. انا كنفضل البرا حقيقه لانها سهله، وكما كتشوفوا انا الطائر عزيزه عليه. باكو غنحيد لك الضفران حتى ندير حلقه اخرى بالنسبه للطيور. تفكرت ملي دويت على الضفران
عمر الطائر يكون عندك في الحوايج ولا يكون تحطو في شي بلاصه وتجي وتهزو، لانه هو كيشد بالطفران ديالو كيكونوا مازالين باقيين ضعاف، يعني كتأدي البطر ديال الطفران ديالو. بهاد الطريقه. هاك. واحد النصيحه للاخوان، الطائر ما عمرك تهزو غير في الوقت ديال الماكله، يعني توكلو وتحطو، لان هذا واحد الخطا كيطيح فيه بزاف ديال المربين اللي منهم مبتدئين ومنهم حتى محترفين. بمعنى كيبغي طير واجد يعطيه غير الماكله في صغرو وفي كبرو ما يعطيش. انا نعطيك واحد النصيحه، شتي الفرخ قد ما عطيتيه الوقت في الصغر ديالو قد ما غيعطيك الوقت في الكبر ديالو. بحال الاباء ديالو ملي كيكون هو صغير كتكون العلاقه ديالو منحصره على الغذاء، يعني كيجيو الاباء ديالو كيعطيوه الماكله وكيخرجوا للقفز، كتبقى العلاقه ديالهم بيه بحال هكاك. يعني الطائر كيشوف الوالدين ديالو وقت الغذاء، ملي كيكبر الطائر وكيفطم راسو ما كيبقاش يجلس حدا الاباء ديالو، وديما نمسح ليه الماكله اللي كتبقى. كما كتشوفوا هذا تبارك الله شو قداش حويصله ولات عنده، اي انه كلا. وكما كتشوفوا سيليلاك في عمر صغير، الناس اللي كتقول ان سيليلاك كيقتل ليا الفراخ، راه الطريقه ديال التاكيل ما كتعرفش، ولا كتعطيهم الماء بارد. يعني الطائر ما غاديش يموت لك بهذا. غنحيدوا الطائر وغندوزوا لطائر اخر باش نوريكم الطريقه ديال الغرب بواسطه الابره، بهذه يعني بهذا البره اللي كندخلها ليه الحويصله ديالها. عندي طائر اخر ديال الفيشر، يعني الاخ ديال هذاك، هو اللي كنشوفو حنا مازال صغيور، هو الطائر مازال صغيور. غنديرو نفس الميثود، يعني غنعمرو البرا ديالنا وغادي نفرغوها من الهواء، يعني نبقى نضغط بهذه الطريقه حتى نفرغ هذاك الهواء اللي كيكون هنا. وحتى البرا ملي نبغي نعمر الماكله ضروري نوقفها ونضربها حتى يهبط هذاك الهواء باش ما يبقاش عندي في الحويصله ديالو. وملي كنبغي نوكلو بهذه الطريقه هذه، كنبغيكم تبقاو يعني تركز معايا في هذه اللحظه، لان بزاف ديال المربين كيطيحوا في هذا الخطا. الطائر هنايا عنده جوج ديال المجاري، يعني عنده مجرى كيتنفس منه ومجرى يهبط الحويصله. غنحط لكم واحد كشرح توضيحي، بمعنى ان الطائر، انا كندوي على الطائر اليمين ديالو، يعني اليمين ديال الطائر هو منين كياكل، واليسار ديال الطائر هو منين كيتنفس. بمعنى ملي نبغي نخشي السورانك ما ندخلهاش في الجانب ديال اليسرى ديال الطائر، اي انني غادي ندخلها ليه في القصبه الهوائيه، خاصني ندخلها ليه في الجهه اليمنى بهذه الطريقه. كنشد الطائر، يعني كنشدو بلطف، كنشد الطائر ديالي بلطف وكنحليه الفم ديالو، يعني بلطف، ماشي كنبزز عليه بهذه الطريقه. وتنخشي ليه الحويصله، كنخشي ليه البرا في الجهه اليسرى. الاخوان البرا ملي تدخلها عندك تدخل يعني اكثر من الحجم ديال العنق ديالو، تقدر توصلها ليه حتى للصدر ديالو. لهذا انا كنطلب من الاخوان يتفاداو. وعند الضغط عند الطعام كيفضل انك تبدا تضغط بشويه، يعني ماشي نجي ونطلقها نعمرها ليه في دقه، يعني يفضل انك تبدا تخوي بشويه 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 بهذا الميثود. حتى لهنا الطائر ديالنا ها هو كذا كما تنشوفوا. الطائر ديالنا يعني كذا، الحويصله ديالو عمرات، الحويصله ديالو عمرات. وغنمسح ليه، كما كتشوفوا مازال باغي ياكل بالرغم من ان الحويصله ديالو عمرات. الاخوان واحد النقطه مهمه عاوتاني في التاكيد، يعني ما تعطيش الفرخ ديالك، يعني ما تعطيش الطائر، ما تعمرش ليه الحويصله ديالو بزاف حتى ما يبقاش يقدر يتنفس كما كنقولوا حنايا باكو صداع. لا ها هو، سلم عليه ها هو شوف شحال زوين.
سلمي. هذا صغير طائر الكوكتيل، وغادي نتعامل معاه بنفس الطريقه اي انني غادي نقول باكو سير جيب كتبه ولا سير هاك، يعني بهاد الطريقه هاك. بلاش نمسح، بلاش يلا صبر شويه ونمسح ديك. انا غنوكلو بهاد الطريقه، وديما كنضغط بشويه. الاخوان عند الضغط على الابره يعني ماشي نضغط يخرج هذاك الشيء بدقه، يعني بحال كنعطيه بشويه بحال ما بحال كنخوليه في فمو بحال ما بشويه وكنخليه هو يعني كيتلذ الطعام ديالو. واحد الحاجه مهمه الاخوان عاوتاني، يعني الطائر كيف قلت لكم ملي نوكلو ماشي غير نوكلو نحطو، يعني نوكلو نبقى نحك ليه فهمتيني، يعني نربط مع علاقة صداقة، نلعب معاه فهمتيني. جالس في البيت يجلس معايا، غنخرج للصالون الصالة الكوزينة، غنطلع للسطح، غنوقف في الباب ديال الدار يوقف معايا الطائر. علاش؟ لان الطائر ملي كتوكلو مثلا وكتخليه منحصر على البيت يقدر تحل غير الباب يخرج من البيت غيخاف، يعني غتبدل عليه المنطقه ديالو تما فين غادي يهرب. لان بزاف ديال المشاكل اللي كيطيحوا فيهم الاخوان في المثل كيقول لك راه كان عندي في المثل طائر مروض ويعني وهرب ليا، يعني بان لي شرط ماشي هرب، كنت متاكد انه ماشي بغى الزنقه. الطائر في مثلا ملي تكون في مثلا كتوكل فيه، بمعنى انك كتوكل فيه ولا كتلعب معاه مره بحال ما تنشد هادي شي حاجه وبدا تخرشش ليه فهمتيني، بدا تضرب ليه في الطابله فهمتيني، تضرب ليه في الطابله بهذا المثال باش ما يبقاش يخاف من الصداع. لان الطائر ماشي مجرد انك تصفق طيح شي حاجه يبان لك الفرق هرب. بعد المشاكل الاخرى اللي كطيح فيها المربي هو في المثال كيقول لك انني دريسي الطائر ديالي تنعيط ليه تيجي عندي عادي، غير هو كيبقى يلعب معايا في يديا كينقبني، يعني كيسبب الم. ما تخليش اللعب ديالك في المثال منحصر غير على يديك. نقدر في المثال نعطيه سورانج فهمتيني، نقدر نعطيه عاشق، نقدر نعطيه تيليكوموند، نقدر نعطيه سوارت فهمتيني، لانه هو كيبغي يلعب فهمتيني. هو ملي كتخلي ليه نتا غير يدك يعني كيبغي يلعب معاك وكيبقى راسك انه مثلا هذاك اللعب ديالو كيألمك فهمتيني، يعني ما شاء الله. شوف تبارك الله، شوف هذا صغير. وشكرا. المهم الاخوان اللي مازال ما عمرو تابونا عندي، يعني اللي ما مابونيش عندي تابونا معايا الا عجبو المحتوى ويستافد، لانني مازال القناه عندي مازال جديده وما عنديش فيديوهات مصورين قبل يعني الطيور ديالي، يعني كل مره غادي ندور. دابا انا كنشوف التعاليق ديالكم وكنحاول نختار اكبر عدد ديال الطلبات اللي كيحتاجوا الاخوان. يعني الاغلبيه كيقول لي بغينا التاكيد وشنو يمكن لي ناكلو وكيفاش نعطيه. ان شاء الله غدا ان شاء الله غندير واحد الفيديو اللي غادي نشرح فيه الفرق ما بين طيور الروز والفيشر والهاجين ديالهم، يعني لي زانسيبارابل، باش تعرف شنو هو الهاجين وتعرف شنو هو الروز وتعرف هو شنو هو الفيشر، لانهم ثلاثه ديال الانواع اللي تقريبا كينتميو للفصيله ديال الببغاوات يعني في شكل واحد. لان الاغلبيه ديال المربين اللي ما كيفرزوش ما بين، وغادي ندوي فيهم حتى على الذكر وعلى الانثى. ونقطة أخرى الإخوان هي المكان اللي غادي نحط فيه الوليدات الصغار، يعني الوليدات فين غادي نحطهم.
يعني يفضل انك ديرهم في واحد يعني واحد الصندوق صغير وتحط لهم النجاره ولا شي يعني شي سوبيره ولا شي حاجه. انا تنفضل ندير لهم يعني بهذه الطريقه بحال ما هكايا، تندير لهم هذه ديال البوليستير لانها كتحافظ على السخونيه. ملي تنبغي يعني نحطهم في الليل ولا في هذا تنضربهم وتنخليهم غير واحد النسبه منين يتنفسوا. تندير هاد الطريقه هادي يحسن ليا من البوله، يحسن ليا من السخونيه، يحسن ليا من كل شيء. يعني بهاد الطريقه هادي كنحافظ على الصغار كما كتشوفوا. هما الصغار تبارك الله، جوج ديال الاخوه يعني وهما مرتاحين مزيان بخير. وشكرا للجميع.